وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ لله الحمد والمنة أفا اسمك الكريم يا أخي. اسمي سبحان معروف لطفا من أين أنت؟ أنا من مدينة بمبر الواقعة في كشمير. لي أخوان أدرس في الجامعة دار العلوم بمبر، أدرس في الصف الأول. انتهت بهذه الجامعة قبل أسبوع. نعم، كلاهما على قيد الحياة والحمد لله. وعليكم السلام.